السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنصاوبو الطاجين. غتشدو الربيع والمعدنوس، غطحنوه مع الثومه وديروا معاه شوية المليحه، حيت انا ديما ملي كنبغي نطيب كنطحن كلشي الربيع بالثومه وندير فيه مليحة، كندير في الفريغو. مرة مرة كنجبد شوية، كنهز الثومه كنخلطها مع الربيع في ال hachoir، كنطحنهم كنديرهم في الفريغو ديما، صافي فين ما كنبغي نطيب كنهز منهم. غنبداو بالتحضير ديال الطاجين. غنشدو الخضرة غنقشروها غنحطوها. نبداو بالتحضير ديال الطاجين ان شاء الله. غنبدا نشدو البصله غنبقاو نشلضوها. غنشدو البصله غنقطعوها دواور، غندورو على الطاجين كاملة، غنقادوه مزيان. دابا ملي سالينا البصله غنبداو بالمطيشه حتى هي ندوروها نقادوها في الطاجين. من قادينا البصله والمطيشه غنجيبو اللحم اللي déjà مرقد فيه الحامض والعطريه، غنستفو تا هو في الطاجين قادوه مزيان. غنجيبو العطريه كاملة غنخلطها في زليفه ديال الماء، غنخلطوها نعرفوها على الطاجين. بعد ما درنا العطريه كاملة غنشعلو عليه البوطه نديروه يطيب، وغنجيبو الربيع وغنديرو من فوق الربيع شوية صافي، وكنغطيو عليه وكنخلوه يطيب. وفيه شوفوا كي جا. الى عجبكم نكونوا خفاف ان شاء الله على قلوبكم.